أمطار رعدية الأسبوع الدراسي المقبل والأرصاد تحذر. تعرف على التفاصيل. كشفت هيئة الأرصاد الجوية عن خريطة سقوط الأمطار بالجمهورية، والتي تشهد أمطار رعدية على عدد مناطق يوم الأحد المقبل، أول يوم في الأسبوع الدراسي الجديد. كما تشهد حالة الطقس استمرار انخفاض درجات الحرارة حتى تصل على القاهرة العظمى 25 يوم الأحد المقبل، فيما تسجل الصغرى 18 درجة ليلا على القاهرة. وبدأت درجات الحرارة في الانخفاض خلال الأيام الماضية، وتستمر تدريجيا مع ازدياد فرص سقوط الأمطار على محافظات عديدة. ووفقا لنشرة توقعات الطقس التي أصدرتها هيئة الأرصاد، فإن اليوم يشهد أمطار خفيفة قد تكون متوسطة أحيانا بنسبة حدوث 60% تقريبا. وتكون الأمطار السبت على مناطق من السواحل الشمالية وشمال الوجه البحري، وتكون رعدية على صحراء مطروح على فترات متقطعة. كما يشهد أمطار خفيفة بنسبة حدوث 40% تقريبا على مناطق من جنوب الوجه البحري، قد تمتد إلى القاهرة الكبرى ليلا. وعن يوم الأحد، أول يوم دراسي في الأسبوع المقبل، فقالت هيئة الأرصاد الجوية أن هناك فرص لسقوط أمطار متوسطة تكون متوسطة أحيانا بنسبة حدوث 70% تقريبا. وتكون الأمطار بعد غدا على مناطق من السواحل الشمالية والوجه البحري ومدن القناة على فترات متقطعة. كما يشهد أمطار خفيفة إلى متوسطة تكون رعدية أحيانا بنسبة حدوث 50% تقريبا على مناطق من جنوب الوجه البحري وشمال سيناء على فترات متقطعة. وقالت هيئة الأرصاد الجوية أن هناك فرص لسقوط أمطار خفيفة تكون متوسطة أحيانا بنسبة حدوث 40% تقريبا، وعلى السواحل الشمالية وشمال الوجه البحري وجنوب الوجه البحري ومدن القناة وخليج السويس وسيناء على فترات متقطعة. ومن جانبه، حذرت الدكتورة منار غانم عضو المركز الإعلامي بهيئة الأرصاد الجوية تحذيرا للمواطنين، وأكدت غانم على ضرورة ارتداء جاكيت خفيف أو ملابس إضافية، نظرا لأن فترات الليل والساعات الأولى من الصباح الباكر يسود الطقس باردا نظرا لانخفاض الحرارة في هذا التوقيت، وذلك منعا للتعرض لنزلات البرد. وعن درجات الحرارة المتوقعة، القاهرة الكبرى والوجه البحري تتراوح ما بين 25 إلى 27، السواحل الشمالية تتراوح ما بين 24 إلى 26، جنوب سيناء تتراوح ما بين 29 إلى 30، شمال الصعيد تتراوح ما بين 28 إلى 29، جنوب الصعيد تتراوح ما بين 30 إلى 34. ونشكركم على حسن استماعكم، ولكم منا كل التحية والتقدير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.